اليوم شرف لنا كبير في مدينة القنيطرة باش تم تدشين القاعة المغطاة الجديدة المغرب العربي، وحضر السيد العامل المحترم شخصيا ودشن هذه القاعة. هذه القاعة متكونه من ملعب اللي يعني polyvalent لجميع انواع الرياضات، وفيها les gradins، فيها مدرجات، فيها bien sûr des vestiaires bien équipés، فيها يعني جميع المواصفات لقاعه مغطاة اللي كانت تحتضن مسابقات nationales. OK، وهذه القاعة هذه موجودة في المغرب العربي، ونتمناو للساكنه ديال هذه المنطقة هذه انها تستافد من هذه القاعه. والوليدات ديالنا كما شفنا اليوم، شرف لنا ان نشوفوا الوليدات ديالنا دخلوا لواحد القاعة اللي متميزة وداروا واحد عروض رياضية اللي مهمه. وكاين حتى المنتخب الوطني الاولمبي للفوتسال اللي احنا معروف لمدينة القنيطره انها ولاده الكره ديال الفوتسال.